بوشا، مديرة الدورة للدوري الدولي لكرة اليد النساء. إذن هو أول دوري دولي اللي تحت له الفرصة أنه يكون في مدينة وجدة، واللي خدا الاسم ديال السيدة زليخة نصري، هذه السيدة bien sûr العظيمة اللي ما نقدروش نقولوا فيها أنها ماشي غير خدمت بلادها، mais ديما كانت حاضرة ما بين الفقراء المساكين، ماشي غير في وجده ولكن في المغرب ككل. donc حنا اليوم حنا متشرفين انه هذا الدوري ياخذ الاسم ديالها، وهو اول دوري دولي اللي تنظم من شباب، لانه هذا الفرقة هي شابه فتية تفتحات في 2010، واللي كتكون 200 شابه bien sûr من les différentes الثانويات ديال الجهة الشرقية. donc بالنسبة لهذا الدوري الدولي هو كيضم اربعة ديال الفرق من غينيا، من سانت اتيان، من اندلسي من اسبان، و bien sûr l'USMO ديال المغرب. donc بالنسبة لهاد les équipes هما اول مرة كيجيو لوجده. كما كتعرفوا انه حتى هذا l'événement داخل حتى في التسويق ديال le tourisme ديال هذه الجهه، وحنا متشرفين اننا ناخذوا la première édition، ونتمناو انها ما تكونش اول ولا اخر مرة كتنظم فيها هذا الدولي بهذا الاهميه. وشكرا.